هاي ليك دار اللي دارت حاله العام اللي فات في la foire internationale، la foire du bâtiment، اللي وريناها لكم وقلنا لكم انه في سمانه تطلع R+1، سمانه تطلع ب génie civil تاعها بكلش. هذه الدار اللي قلنا انها اسرع دار في العالم، شغل ليغو هذوك تاع دراري صغار يطلعوا بوليستيران. ما نحكيكمش على la solidité، ما نحكي لكمش على l'isolation phonique، l'isolation thermique، ما نحكي لكمش على la durée، وما نحكي لكمش على السهوله. هذا احمد رحمون هو يفهمنا على هاد le procédé. احمد. Oui. سي رحمون، واش راك؟ Ça va، لاباس. العام اللي فات الناس تساءلت بزاف وبزاف وبزاف على هاد le procédé، منهم اسئلة بزاف تاع ترجع à chaque fois: est-ce que solide؟ est-ce que ما يديهاش الريح؟ est-ce que صح سمانه؟ est-ce que نوعية الارضيه، est-ce que كامل كيف كيف؟ est-ce que نقدروا في الشمال، في الجنوب؟ est-ce que هادو كامل لازم الاسئلة هذه السي رحمون يجاوبنا علينا. مرحبا بك. Bon، قبل ما نديمارو، هاوليك produit traditionnel وبال concurrent. D'accord. ال poids de béton هاوليك في ال traditionnel شحال وفي ال système concurrent. هذه دار R+1. هذه. هذه دار plus 1، système poteau و poutre. عندك البيطون ياكل 109 109000 كيلوغرام. Voilà. وال système هذا ياكل 50000، معناتها 50% اقتصاديه. Voilà. ومن بعد le prix de la construction، عندك 300 3 millions de dinars. 2 millions 800، 2 millions 28140 دينار mètre carré، وهذاك c'est 23. 23 900. تقدر تقول انها 25% ارخص. ناقص عليها. La Voilà. surface exploitée 44 mètres carrés، و la durée de réalisation هذا 6 mois والاخر 2 mois. Voilà. Bon، سنا جينا بال R+1. الناس كاين اللي كانوا عارفين باللي ال produit هذا يتخدم غير rez-de-chaussée، donc هذا تروح ب R+1، R+2، R+3، ça dépend la zone اللي فيها، على حسب la zone. Bon، comme voilà، c'est le directeur de l'usine de Concurwell. مرحبا. سي ياسر رحمون. كاش ما تحتاج صوالح تكنيك ولا، ماذا بينا poser la question ونريبوندو لك. الاسئلة اللي كانوا يطرحوا العام اللي فات هو داك جاوبت عليه: est-ce que تقدر دير rez-de-chaussée premier étage؟ وانت راك تقول لك او يقدر يروح حتى ل quatre étages بهذا le procédé. La question اللي كانوا يهضروا عليها، شحال السومه تاع rez-de-chaussée برك، ولا هاد le prix تاع R+1؟ R+1 معناتها كلش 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 طيح 200 و Fini 2 millions 3. 2 millions. 2 millions 586 500. 250 مليون. والسؤال اللي كانوا يقولوا est-ce que غير في الشمال برك؟ نقدروا نقولوا في الهضاب والجنوب ثاني يصلح ولا لا directeur؟ ويصلح كاع في الوطن الجزائري. D'accord. في الجنوب وفي الشمال. اذا وين ديروا يصلح. يصلح كاع. Est-ce que كانوا يقولوا résister على الريح؟ يريزيستي عليه، لان هذا النظام نتاعنا فوتناه في مخابر دوليه، وين فوتنا النظام هذا نتاع البنايات في رياح تفوق 290 كيلومتر الساعة. الله اكبر. نعم. الله اكبر، الله النظام أكبر. نتاعنا هذا مضاد للزلازل، غير قابل للحريق، وعندك عزل الحرارة وعزل الصوت. الله اكبر. سريع الانتاج والتركيب واقتصادي، اقتصادي للنظام التقليدي. معناتها ارخص. ارخص من النظام من النظام التقليدي من 20 حتى 30%. ما شاء الله، ما شاء الله. Donc la durée de réalisation تاع rez-de-chaussée برك؟ Max يعني Max. Max un mois. Un mois، un mois. هذا كي تبداه من ال zéro. من ال zéro. يعني من génie civil وروح، كي تلقى génie civil واجد تقدر تقول التركيب ديالو في 3 ايام، 4 ايام، التركيب ديالو. تاع ال produit. تاع ال produit. 2 jours، 3 jours max. يومين، 3 نعم. ايام. نعم. يعني المنزل خلاص. هذا R+1. ركبوه. تركبوه. الكلباس تاعو والنظام الداخلي نتاع الكهرباء والماء. والابواب والنوافذ، شهر ونص تكون كلش كامل. معناتها fini شهر ونص. شهر fini. الله اكبر، الله اكبر. وانتم ديروا réalisation complète، finition et pose ولا لا؟ Bien sûr، كاين عندنا des entreprises اللي agréées مع la société. كاين اللي حاب يدير produit ويكملوا لوحده، وكاين اللي يدي complet، يعني fourniture et pose. العام اللي فات سي رحمون نسينا ما مديناش الرقم ديالك، والناس طلبوا رقم ديال المؤسسة بزاف بزاف. هذا العام carte visite اللي فيها عطوني carte ال commercial. visite، donc نحطوها هنا في la vidéo، والناس اللي حبت تستفسر تتصل بكم مباشره. مرحبا بكم. شكرا رحمون. حلمي انه هذا le procédé يكون في حصة اليد في اليد، نعاونوا به كاش عائلة تاع ايتام. قلتها لك العام الحلم اللي فات. ديالي. قلتها لك العام اللي فات ونقولها لك، مرحبا بك. يعني نقدروا يعني نسيو هكذا Bien sûr. في كاش 130 متر Bien لا يا اخي، الحاجة اخرى كامل عليا. لا، قلت لك العام اللي فات، قلتها لك ونعاودها لك، اني واجد. شفنا un terrain وين كاين ناس ايتام. Voilà، نرياليزو. على بركة الله خويا العزيز، على بركة الله. ما هذا الكتالوج تاعكم والارقام والراهي. هام الأرقام. هام الارقام. أربعة أرقام. اللي يحب يتصل ب la société، وكاين اربع ارقام ولا خمسه، يتصل بهم باش يستفسر. تشكرون وفي الجنة تحشرون.